سان سباستيان تشيز كيك هنعملها مع بعض النهارده بطريقة سهلة جدًا. كنت عملتها معاكم قبل كده، بس كنت عاملة الحجم العائلي اللي هي كبيرة شوية. أحلى حاجة في الكيك دي أو التشيز كيك دي إن ممكن الأطفال يعملوها، سهلة جدًا وبسيطة، والحاجات اللي إحنا بنخاف منها في الكيك العادي ما تخافوش منها في الكيك دي، لإن إحنا عايزينها تبقى موجودة في الكيك دي، يعني عايزينها تهبط مننا وعايزينها تشقق مننا، وعايزينها تطلع بشكل عشوائي، وعايزينها كمان تبقى محروقة. فالكيك دي كل الحاجات اللي بنخاف منها في الكيك العادي ما تخافوش خالص وأنتم بتعملوا كيك، يعني هتشجعكم إن أنتم تعملوها و وهتعملوها على طول، لإنها كمان طعمها حلو أوي، وفي نفس الوقت سهلة جدًا. يالّا نشوف مقادير الوصفة، وعلى فكرة هاسيب لكم كل المكونات في الdescription لو بتشوفوني على اليوتيوب، أو ممكن أسيبها لكم في الcaption لو بتشوفوني في إنستجرام أو تيك توك أو فيسبوك. دي كل مكونات الوصفة. عندي 450 جرام من الجبنة الكريمي، تقدروا تستخدموا أي نوع. هافكهم كده شوية بالمضرب البيض اليدوي أو الكهربا، وبعد كده هانزل عليهم بكوباية من الزبادي. 450 جرام من الجبنة الكريمي عليهم 150 جرام من الزبادي، هنخلطهم مع بعض لحد ما يتأكد إن كل المكونات بقت كريمي. هنضيف عليهم نص كوباية من السكر اللي بيكون وزنها 100 جرام، وكمان بيضة. هضيف البيض بالتدريج لحد ما اخلص ال3 بيضات، وكمان معاهم رشة فانيليا. باحب دايمًا إن أنا أشتغل بيضة بيضة عشان خاطر المكونات عندي ما تكلكعش. أهم حاجة في الوصفة دي ما نملاش الخليط ده هوا، الخليط ده مش محتاجين إن إحنا ندخّل فيه أي هوا خالص، إحنا بس مجرد ما كل المكونات تتجانس بنحط بقى معلقة ونُص من النشا ومعلقة ونُص من الدقيق. هاخلط كل المكونات كويس جدًا بمضرب الكهربا مع رشة فانيليا كمان، هابتدي أحط كمان رشة الملح، وهاقلب كويس. مش عايزة أدخّل في الخليط ده أي هوا خالص. أحط بشر ليمون، وعلى فكرة بيدّي له كمان ريحة وطعم حلو أوي. عندي كمان 350 مللي من الكريمة، الكريمة الخفق للحلويات. هاخلط بقى المكونات، مش عايزة أدخّل فيها هوا، أنا بس مجرد إن أنا هاقلبهم. أول ما المكونات تتجانس بيبقى الصوص خفيف كده، يعني الكيك أو خليط الكيك بيبقى خفيف مش بيبقى تقيل خالص. عندي بقى هاجهّز الصينية بتاعتي. عندي ورقة الزبدة، بابتدي إن أنا يعني أدوس عليها كده أكرمشها، لازم تكون مكرمشة علشان التشيز كيك تاخد الشكل اللي هو العشوائي اللي بنشوفه دايمًا في كل الفيديوهات الviral اللي على تيك توك وعلى فيسبوك. الوصفة دي كانت viral أصلًا السنة اللي فاتت أكتر من السنة دي، بس أنا حبيت أفكّركم بيها. حطيت ورق الزبدة، مش ما فيش مانع أبدًا إن أنتم تدهنوا ورق الزبدة حتى زبدة من جوّه لو أنتم بتخافوا أو الورق الزبدة نوعه مش حلو. أحط الخليط، المفروض إن هو بيملى الصينية، بس بيتبقى يعني عقلة صباع كده قبل النهاية. بندخّله فرن سخن على درجة حرارة 180، هتاخد 35 دقيقة، وممكن تقعد 40 دقيقة. بعد ال40 دقيقة باطلّعها بتكون بالشكل ده، شكلها حلو جدًا، بس هي بتتهز من النُص، يعني مش مستوية للآخر، يعني عادي ما تخافوش لو لقيتوها بتتهز أكتر من كده كمان، هتتحرك جدًا معاكم وهتلاقوها زي كده. دي لازم نسيبها تبرد تمامًا برّه التلاجة، وبعد كده نغطيها وندخّلها التلاجة على الأقل ساعتين أو 3 ساعات. دخلتها التلاجة 4 ساعات وطلعتها دلوقتي. عايزة أقول لكم سهلة جدًا في إن أنتم تفكوا الصينية بتاعة التشيز كيك. ممكن تعملوها على فكرة في صينية عادية مش صينية التشيز كيك، وترفعوا الورقة لفوق وهتطلع معاكم ما فيش أي مشاكل. مش لازم صينية التشيز كيك بتتفتح من الجنب أو من تحت، عادي خالص. هتاخدوا بقى سكينة تعدّوها على مَيّة سخنة أو تحطوها على النار كده تسخن شوية، وتمسحوها بين كل يعني تقطيعة تشيز كيك والتانية، علشان خاطر كل التشيز كيك تطلع معاكم نضيفة بالشكل ده. ممكن تعملوا معاها صوص شوكولاتة، ومقاديره سهلة جدًا، يعني 100 مللي من الكريمة أو مثلًا معلقتين من الحليب على 150 جرام من الشوكولاتة، أي نوع شوكولاتة تحبوها وتحطوها في الميكروويف، أو حتى ممكن تستخدموا الصوصات الجاهزة، أو حتى الشوكولاتة القابلة للدهن، النوتيلا أو اللوتس زي ما تحبوا. أنا هنا استخدمت النوتيلا. السنة اللي فاتت كنت عاملاها بصوص شوكولاتة، السنة دي بالنوتيلا طعمها حلو جدًا. كلنا عارفين إن إحنا مقاطعين النوتيلا وكل الproduct اللي هي تبع المقاطعة، بس في حاجات بديلة في السوق كتير وممكن تشتروها. حتى كمان اللوتس بنعمله في البيت وممكن نشتريه أي بديل ليه، فما تقفوش على حاجة معينة. سهلة وسريعة وبسيطة جدًا وما بتاخدش وقت. وأحلى حاجة في الكيك دي إنها شكلها حلو وطعمها كمان أحلى من شكلها. هي كانت viral أصلًا السنة اللي فاتت على كل المنصات، على كل البلاتفورم، تيك توك وفيسبوك وكل المنصات كانت عاملة الوصفة دي. أنا عملتها السنة اللي فاتت، حبيت بس أفكّركم بيها السنة دي، وأعمل حجم كده مش عائلي، حجم صغير. كنت عاملاها عائلي السنة اللي فاتت. وأحلى حاجة إن أنتم لو 2 أو 3 في البيت ما بتاخدش وقت وما بتاخدش كمان مكونات كتيرة. ممكن تضربوا المكونات دي في 2 وتعملوا صينية كبيرة، أو ممكن تقسموها على 2 وتعملوا أصغر من كده. أتمنى تجربوا الوصفة وأشوفكم على خير، مع السلامة.